بريباري هاد لي سوشي انا اختاريت هاد النوع ديال الرز، خديته من اسيما اساس غرام وفاش جربته زوين بزاف. دونك اول حاجه غندير هي غادي ندير العبار ديال كاس اللي غادي يعمر لي غير باكيت وحده يعني وحيده. غادي ناخذ هاد العبار ديال هاد الكويس هذا، نفس هاد العبار غناخذو قدو ونص ديال الماء. دونك الا خديت كاس ديال الرز كناخذ كاس ونص ديال الماء. اول حاجه بعدا غادي نعبر غناخذ قياس ديال الرز ديالي وغادي نحاول نغسل هذاك الرز واحد 5 6 المرات تنحيد منه ديك النشا اللي فيه. خاص يولي الماء ديالو صافي بزاف، يعني ما تبقاش فيه البيوضه بالمره. عاده ابخي درت هاد العمليه زدت القياس اللي درت ديال لو ري ديال الرز، القياس لو ميم والنص ديالو. دونك الا درتي كاس غتزيدي كاس ونص، درتي كاس ونص غتزيد كاس ونص وغتزيد معاه النص ديال داكشي. درتي جوج كيسان غتزيد درتي جوج كيسان د الرز غتزيد جوج كيسان د الرز وكاس اخر زيت. دونك دائما كتضرب واحد في 1.5. من بعد غادي نردها في نار مهيله شويه، يعني متوسطه باش ما يتحرقش لينا، مده ديال 12 دقيقه ونطفيه. المومون غندوز لواحد الفينيغريت اللي غادي نسقي بها الرز فاش نسالي. كندير فيها معلقه ديال السكر ومعلقه ديال الملحه وتندير فيها ابوبري 4 ديال المعلقات ديال هاد الفينيغريت اللي خديت انا. الوغ انا الوقيته اللي درت فيها الرز يطيب درت فيها لا بريباراسيون، غنبقى نحركها مزيان باش يذوب لي السكر مزيان. اون فوا غادي طيب لي الرز ديالي غنخليه غير يبرد شويه وغنسقيه بهاد لا بريباراسيون ونخلطو مزيان. هي اللي كتعطي هذاك لو غو زوين اللي كتلقاو في لي سوشي ديال العنب. الوغ اون فوا ساليت كويسون ديال الرز حيدتو ومن بعد غادي نحاول نبردو بهذاك الفينيغريت اللي انا وجدت، والنار غنبداو نحطوها فوق منها ونخلط. الوغ هنايا صوبت لاباط طامبورا، هي واحد لاباط كنحتاجوها باش نقليو بها لي سوشي قبل ما ندوزوهم في لاشابور. كتصوب بيضه 100 غرام ديال الطحين، 50 غرام ديال مايزينا، ساشي د ليفور حمراء و150 مليلتر ديال الماء بارد بريفيرونس يكون بارد، وشويه ملح وشويه الابزار. تنحركوها مزيان تتجي لا تيكستور ديالها بحال هكا، وهي اللي كتعطي ديك القرمشه اللي كنلقاوها في اي حاجه كتكون مقليه، سورتو في الماكله اللي كتكون جابونيز ولا بازال دو كروفيت فاش كتحطوهم تياكلوهم اسي دو سويت. اي ميم نقدروا نستعملوها الا بغيتو تقليو فيها لي بول معمرين لي بتي بول اللي كيكونوا معمرين بفرماج، دوزوها في هاد لاباط طامبورا ومن بعد تحطوها في لاشابور. انا لاشابور اللي كنخدم بها هي هادي باش كتشوفوا معايا هنا. كتجي زوينه بزاف ومقرمشه، كيتسمى البانكو. دونك كيكون مكون من دقيق القمح اللين، ملح وخمير وكلكو انغريديون ديال الخبز والماء، وزوينه بزاف. اون فوا عرفتي كتقليوها كتكون عندها واحد القرمشه زوينه. هذا كيتسمى بانكو، غادي تقدروا تلقاوه في كيلكو سورفاس. الوغ من بعد غادي ناخذوا لي نوري هما اللي غادي نعمروهم. كاين هذاك لو تاب اللي كيتباع، انا مازال ما خديتوش في هذا لو كونفينمون، مي تقدروا تاخذوا اي حاجه كتفرشوها فوق من سلامونجي تحت من الطبيصلات وتلفوا فيها سولوفان سافا باسي، يعني غتقضي الغرض غير باش تساعدكم تلويو. هاد النوري كيتخادوا بهاد الطريقه. درت لصقت هادو كيكونوا فيرتيكال كيف كتشوفوا، الجهه اللي رطبه كتبقى على برا والجهه اللي حرشه هي اهم حاجه. بقاو تفسكو يديكم مزيان باش تقدروا ملي تهزوا هذوك الرز ما يلصقش لكم في ايديكم. من بعد غدو تحطوه فوق هاد الوريقه بهاد الطريقه هادي حتى نعمر هاد لابارتي كامله. انا كنخدم غير بشويه بشويه باش ما نعمرش كلشي او ميم طون صافي. وهاد البلايصات حاول ما نوصلش ليهم حيت ملي غادي نلوي غادي نخلي هاد لابارتي شويه من هنا، يعني ما نحاولش نوصل ليهم، وحتى فاش غادي نمعكها مزيان ما يخرجوليش من الجنيبات. دونك نخلي واحد ابوبري غير شي شويه واحد 3 سنتيمتر ما نقرب.
انا في هاد لابارتي غادي ندير كاليفورنيا روز اللي كيكون روز على برا. دونك ملي غنسالي غادي نقلب وغادي نعاود نعمر الروز من الجهه الاخرى. خافت تقطعوا لي شي حاجه غير هزوها، الروز كيكون لاصق يعني ما غاديش يتحيد لكم. دونك كنعاود ندير نفس ليطا ونعمر عاوتاني بالروز هنا فيها كامله. ومن بعد غنرتب كاع داكشي اللي بغيت، كروفيت، فيلادلفيا. انا درت غندير فيلادلفيا، غندير كروفيت انا غير سلقتهم. كاين اللي تيقليو، انا بغيت هنايا غير نسلقهم بشي جوغ خفاف. غندير سوريمي وغندير شويه لافوكا وعزيز عليا البنه ديال الحلاوه. دونك نقدر المهم عملتو بحال هكا، الروز ملتحتو نوري، الروز سوريمي، تون، فيلادلفيا، كروفيت. وحيت ما تبغيش لافوكا درت بلاصتها المونك. نتوما شوفوا لي قولي كيعجبكم. ومن بعد كتجي المرحله الثانيه غادي نلوي هكا هادشي، كنلويها مزيان دو تال سورت تولي عندي ان غرو غولو. من بعد غادي ندوزها في لاباط اللي قلت لكم طومبورا، ومن بعد غادي نقليها حتى تحمر هذيك لا شابلور اللي شريت ديجا. كتشوفوا معايا فاش لويتها جات هكا. هذيك الطابيري كتعاوني باش نطويها، ما تخافوش من هاد الرزر ما تيتحيدش. دونك باغ لا سويت غادي ندوزها في طومبورا كما قلنا، وغندوزها في لا شابلور وغادي نقليها. صوص داكومبانيمون غناخذ 2 كويار دو سوجا مع 2 كويار دو فينيغر اللي خدينا ديال لو ري، مع 1 كويار ديال لو سيل، مع نص معلقه ديال انا خديت في هاد لو كامايزينا، ونخلطهم مزيان فوق العافيه حتى تعقد وصافي ونخليها تبرد. ومن بعد ديرها اكومبانيون. من بعد الا جاتكم عاقده بزاف تقدروا تزيدوا عليها غير فينيغرات وتقادوا على حسب لا تيكستور اللي باغيين. فوالا هي هذه الريزولتا فينال. هذاك السكر اللي كنديرو هو اللي كيعطيك هذيك الحلاوه زوينه اللي فيها. وهذه سي اون صوص اللي كتاكومباني مع اي حاجه قليتوها ولا مع هاد لي سوشي، كتجي ساهله بزاف. انا نوريكم كيفاش كتبان. فوالا فحال اللي كتلقاو تما لوكو زوين بزاف. و انا في الاخر قلت لكم الا جاتكم عاقده بزاف زيدوا حتى تساليو وزيدوا 3 كويار ديال فينيغر تخلطوا مزيان. دونك تخليها بحال كتولي كاراميليزي، عاد تزيد 3 حتى 4 كويار دو فينيغر وخلطوا مزيان صافي. غادي ياخذ هذاك الغلو ديالي ملي خليتو قد ما ارتاح غادي يولي قاد هذاك الروز فيه مزيان. ندوزو في الطونبورا ومن بعد غندوزو في الشابلور. غادي نقليه في زيت اللي تكون سخون شويه ماشي بزاف، شويه شحال قليل شويه. وغادي نحاول غير ندوغي ومن بعد غنحاول ندوزها بحال هكا كيما قلت لكم في الطونبورا الشابلور. والزيت ما تكونش حاميه بزاف وقليله غير باش ندوغي بها الجنيبات وصافي. كندوغي غير هاد الجنيبات ومن بعد غادي ناخذها ونعاود نحطها في الكور. الفوا انا بديت كنقليوها وبدا كياخذ هذاك لا كولور دوغي. ما غادي نحبس حتى يولي دوغي من الجنيبات كاملين. من بعد غادي ناخذها وندوز لمرحله التقطيع. غادي نقطعها بواحد لو كوتو اللي يكون ماضي مزيان باش ما تخسرليش. كتجي فوالا بحال هكا. ملي غنبدا نقطع غادي نقطع النص، وكل نص غنقطعو من النص هكا كيمشي معاه حتى نقطع كلشي تنسيرفيها. انا جي سيرفي هاد لو سوشي افيك اون باناكوتا que j'ai déjà préparé. غتلقاو في notre vidéo. C'est un dessert italien كيجي زوين بزاف وتيجي اسورتي مع هادشي كامل. حتى نوريكم كيفاش خرج في ليطا فينال مورا ما نقطعتش.